السلام عليكم البنات والدراري، كنتمنى تكونوا بالف خير. اللي غيشوفنا اول مره ما ينساش يتابونا في لاشين، يدير لايك وبارطاج. الوغ الفيديو اللي قبل من هذا شفنا اول سؤال طابلو د ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. اول سؤال كيتحط في الوطني كونطابيليتي دو جيستيون، وهذا امتحان وطني لسنه 2018. غادي نشوفوا تصحيح باقي الاسئله. اول سؤال كيف ما قلنا كيتحط على هذا الشكل: Complétez le tableau de répartition des charges indirectes. Annexe 1, page 5. اللي هو هذا، وشفنا التصحيح ديالو. كنصحكم تشوفوا الفيديو اللي قبل من هذا. باش ندوزو للسؤال الثاني: Présentez sous forme de tableau le calcul du coût d'achat des planches de liège. باش اننا غادي نجاوبوا على هذا السؤال خاصنا نعتمدوا على جوج ديال الاشياء. خاصنا نعتمدوا على لي شارج ديريكت اللي كتكون فيهم لا بري داشا، و لي شارج انديريكت اللي كيكون فيهم فري دابروفيزيونمون. وملي كنقولوا بري داشا اي فري دابروفيزيونمون سي لا ميم شوز، يعني كيعنيو نفس الحاجه. كي دي فري دابروفيزيونمون دي اشا. الو باش نجاوبوا على هذا السؤال كنديروا طابلو، واحد الطابلو على هذا الشكل اللي هو كو داشا دي بلونش دو ليج. كنحطوا اول حاجه لي شارج ديريكت اللي هو بري داشا. بري داشا كنمشيو للمعطيات اللي عندنا في التمرين. عندنا هنا ايطا اي موفمون دي ماتيير اي فورنيتور كونسومابل. عندنا بري داشا، لاشا هي هادي. كنحطوا البري داشا هنا 9800، والمونطون ديالها اللي هو 23 درهم. كنملتيبليو لا كونتيتي فوا بري يونيتير كيعطينا واحد المونطون ديال 225400. ابري كنمشيو باش نشوفوا لي شارج انديريكت اللي كيكون اللي في لي شارج في انديريكت اللي في طابلو دي ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. لابروفيزيونمون كناخذ لا ميم شوز. البري داشا اللي كيكون هنا لاشا، وعندنا هنايا في النومبر دونيتي دومبر 9800 كنحطوها هنا. كنملتيبليوها سور 4 كو يونيتي دوفر كتعطينا لو مونطون ديال 39200. ابري ما كيبقى لينا الا نخرجوا لو كو داشا. لو كو داشا كنحطوا لو ميم مونطون كونتيتي ديال 9800. كنجمعوا البري المونطون دو بري داشا بلس لي فري دابروفيزيونمون كيعطيونا 264600. 264600 نقسموها على الكونتيتي داشا وكتعطينا هذا المونطون. هذا المونطون هذا هو اللي كيهمنا في هادشي كلشي. هذا البري يونيتير هو اللي كيهمنا في هاد الكو داشا. ابري كنمشيو باش نديرو لانفونتير بيرمانون ديال بلونش دو ليج. لانفونتير بيرمانون دي بلونش دو ليج كنديرو واحد الطابلو بحال هذا الشكل كيكون فيه ستوك انيسيال لي زونطري و سورتي و ستوك فينال. هاد لا ميثود كتسمى ميثود كميب، اللي كناخدو ستوك انيسيال ديال لي بلونش دو ليج. كنمشيو للمعطيات بلونش دو ليج كنشوفو ستوك انيسيال. شحال عندنا ستوك هنايا؟ عندنا ستوك او دي بي 1، يعني لو 1 كتعني دو بي، يعني ستوك انيسيال. شحال كان عندنا في الاول د الشهر؟ عندنا 2000 كيلو فوا لو بري يونيتير ديالها اللي هو 29.95 درهم. كنحطوها هنا كنملتيبليو لا كونتيتي فوا لو بري يونيتير كتعطينا المونطون ديال 59900.
ابخي كناخدو لي زونطري، كنمشيو لي زونطري اللي هما لاشا. لاشا يعني لي زونطري، يعني اشنو دخلنا، شحال دخلنا 9800. ولكن عندكم طيحوا في هذا الغلط وديروا هذا البري هذا، خاصكم تمشيو لذاك، خاصكم تمشيو المونطون اللي لقينا في لو كو انيتير، خاصكم تمشيو المونطون اللي لقينا في لو كو داشا. لو كو داشا 27 هي باش دخلنا، هي اللي كنحطوها في لي زونطري في البري انيتير. كنملتيبليو لا كونتيتي فوا لو بري انيتير كتعطينا لو مونطون ديال 2064 264600. كنملتيبليو لا كونتيتي فوا لو بري انيتير، وهذا اللي لقينا راه كتحطو هنا 27 اللي لقينا كنحطوها هنا، وكتعطينا في الاخر 264600. ابخي كنجمعو هاد المونطو مع هاد المونطو كيعطينا 11800. وكنجمعو لو مونطون هاد المونطو وهاد المونطو باش يعطينا هاد المونطو هذا طوطال اللي هو 324500. ابخي كنديرو لا ميم شوز اللي درنا في الكود داشا، كنملتيبليو طوطال على الكونتيتي باش كيعطينا هاد المونطو هذا. هاد المونطو هو اللي كيهمنا. ابخي كناخدو هاد المونطو نفسو وكنحطوه في البري انيتير ديال السورتي وستوك انيسيال، كنحطوه كله هنا. ابخي كنشوفو لي سورتي هما كونسوماسيون، يعني شنو خرجنا من حنا من الستوك، شنو كونسومينا. الكونسوماسيون عندنا 10500. كنجيو كنحطو هنايا 10500 ملتيبليي باغ هاد البري انيتير اللي لقينا كتعطينا 288750. بري فينال ما عندناش حنا، كنجبدوه كناخدو طوطال. الطوطال هذا كنقصو منه لي سورتي، كناخدو 11800 موان لي سورتي 10500 كتعطينا 1300 اللي هي هذه 1300. لا ميم شوز كنملتيبليوها سور لو بري يونيتير وكتعطينا 35750. ابخي كنجمعوا هاد المونطو ديال لي سورتي، المونطو توتال ديال لي سورتي والمونطو توتال ديال ستوك فينال، وكيعطينا هاد المونطو ديال 324 باردون و500. وهنا خاصنا باش نعرفوا بلي عندنا هاد لانفونتير بيرمانون صحيح، خاص تكون هاد الطوطال اللي خرج لينا هنا نفسه اللي خاصو يكون هنا نفسه. يعني هنا عندنا في الكونتيتي 11300، في البري انيتير 27.5، في المونطون توتال 324500. لا ميم شوز عندنا هنا 11800 بري انيتير 27.5 والمونطون توتال 324,500 ألف. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم. الفيديو الجاي غادي نشوفو